اقول لك كلمتين بتغطاها. سمعيني سمعيني سمعيني، ردي كلمتين. شنو؟ شنو اخباري؟ أقول لك يعني أنا تقارن راسك براسي، تقارن بنت القبايل وبنت كالة وبنت شدود وبنت الأوصال، شتي وشتي. أما أنت أصلك فينا هو؟ وبالأخير شنو طلعتي؟ أصلك فينا هو؟ قاحبة. شنو طلعتي؟ قاحبة. وفي واحد يقول حق زوجي كذي؟ نقول إيش بيني وبينك؟ سمعته؟ إيه يا هذا والله ينعل شدك على اللي يسمعه، تعرفي؟ سمعتي تعرفين منو سمع؟ بعدين تكلمي. وكي يسمع؟ والله يسمع؟ كي يسمع؟ وخلي دابا خلي زطي فكت. وخلي زطي دابا فكت. بعد بعد. لا ما كتخافيش. ما تخافيش. تريكتت ولا طلع له بالريش لما تزوجتي؟ قبل ما تتزوجين كانوا مخليني كني سنتين تعافرين. ها؟